من تفعم نمية شلون بالإصلاح تقنع، أقرع تقله ويقلك مشط لنا راس الأقرع. ناس من تفعم نمية شلون بالإصلاح تقنع، أقرع تقله ويقلك مشط لنا راس، تقله صف صافة يقلك بلك بيها عنب يطلع. ويا البعض ضاع التعب، ويا البعض ضاع التعب، متيه الشبه من الذهب. مو مهم إصلاح الشعب، المهم بس بطنه، المهم بس بطنه تشبع. إصلاحك يا مسلم شفته ميت عالدفاع، إصلاحك يا مسلم شفته ميت عالدفاع، أو لعبتها مكشوفة حتى الله تعوفه، لعبتها مكشوفة حتى الله تعوفه. اي والله ولا عنها القرآن لا.